الا بقاو الاضرابات حتى لشهر 1، واش ممكن يسهلوا معنا الامتحانات او يلغيوهم كاع وتكون سنة بيضاء؟ باش نجاوبك على هذا السؤال، اجيو نرجعوا شوية اللور ل 2020 وشوفوا معايا شنو وقع لوليدات الباك والجهوي اللي كانوا ما قراوش النص ديال العام. السيميليات القدام، راه بالنسبة للسيميليات القدام راه هذا الامتحان صعب منهم 100 مره. ال comptabilité حتى صعيبه، ومن غير هادشي راه اصلا حنايا ما قارينش. خصنا نراعيو الشعور ديالنا، حيت اصلا حنايا ما قارين، ما قريناش الدورة الثانية ما والو. كنت حيت كلشي صعبوا معاهم، GC اللي معانا compta صعبوا معاهم، اذا l'économie صعبوا معانا. كان منتظر يصعبوا معانا. الاضرابات السومنه، وحنا من 3 شهور انا بعدا لا تعليم لا بعد لا والو، راه كنضاربوا مع راسنا. غنجيو غنلقاو عقديه. الشيء كلشي شد بعدا في قسمنا، شد كلشي، شد الورقه، هز راسو الفوق، حتى حد ما فهمت شي حاجة ولا ماشي maths. راه بزاف داكشي اللي حطو، اقسم بالله. كنظن بلي الجواب وصل. الامتحانات.